اسوي يعني بطاقة. لا، ايش قاعد اسوي؟ انت ضارب دشيت منطقة بوسات عثمان. والله شوف اخويا. شنو هذا؟ هاي قاعد على جنب. والله ثلاثة هني. والله والله ما اشوف في شيء منه فايدة هني يعني. في المكان يعني؟ ايه. والله انا كعيدان انت مو محترف بشيء اسمه FP. ال FP قاعد اقول لك لأني ما استخدم السحر. ال mind كلش انت والله صدق انا المفروض اسوي نفسك. ايه انا ما استخدم ال summons، اصلا في summons ما اقدر اناديهم. والله يبي اسوي نفسك عشان damage يزيد، قوة تزيد، عرفت؟ مع اني قاعد افكر ازيده. حق ال weapon art. ايه، حق ال weapon art صح. انا اشوف لك زدت ال intelligence وال faith وايد، عرفت؟ ايه. الله الله الله. والله ايش قاعد يصير؟ والله توني اخذ ال great sword. لا. لحظة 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 لحظة، ضايقني هذا. والله ايش دعوه؟ والله شنو هذا؟ درعك درعك تكفى عطني اياه. اوف ايه خاسي ruins great sword. الباب؟ لا موجود من زمان الباب. مكان كبير في المدينة يكون في أسرار ولا شيء. تعال عند ال capital عيدان، خلينا نجرب ندش داخل، ندش مع بعض. يلا خلينا نشوف. ثواني. شلنا فاصل عند النت، تصدق؟ شلون فاصل وانت قاعد تلعب؟ قاعد اشوف يعني شغالة اللعبة offline. قصدك ال offline غريبة. لا شغال هناك. حط الخيط خل اشوف انت اي صوب عشان اجيك. لا داخل القلعة ولا ما ادري شيء داخلها. لا ما ادري شيء داخل. الحين انا انت وين واقف؟ عند القلعة. الحين ابطل واروح. انت شوف وين راح اروح وتعال. يلا زين. تعال اشوف اذا في شيء هني. وش كان ال multiplayer شغلت كل شيء ولا لا؟ انا مشغله اي. المرة اللي طافت احنا كنا مو مشغلينه. انا اقرب شيء داخل القصر هني. الكهف؟ لا يمين. يمين يمين. لا يمين يمين. الجسر اليمين. الجسر هذا؟ لحظة، هذا الحين يمين عثمان؟ هذا يمين. لا مو هذا. هذا يمين إيه. هذا ما يصير داخله. مكسور كنا هني. ايه صح مكسور، انا هني واصل. إيه؟ هذا اقرب شيء عندي. ايه اقرب شيء عندك هني مفروض. انت outer. outer. صح؟ ايه رحت outer. ايه outer. ايه outer. نجرب الحين. شنو نحط sign ولا انت حط sign اول شيء؟ الحين شنو اول شيء قلنا ندش نحط كلمة سرية. Multiplayer، اي كلمة سرية، multiplayer password، شنو نحط؟ Password يامي، يلا كلها سمول. يلا. Okay. الحين خليني اجرب احط ال sign. Up online شغال وكل شيء عندي تمام. هاي اللحظة في شغلة لازم استخدمها. وين هي؟ الدهن هذه؟ الدهن، إيه، وين تحصله؟ ال inventory تحت، ايوه. حصلته؟ اسمالي. طلع لك عثمانلي؟ اسمالي هذا انت؟ ايه. اسمالي؟ ايه عثمانلي. اوف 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 اسمالي. طق طق. اسمالي. اي والله ضبط. شلون؟ انطرطه دقيقة. ها لان انا مسحته بالغلط. ها شغلته. هيك واحد ثاني. اسمالي. طلع عليك؟ اي والله. هذه طلعت السالفة قبل؟ مو مشغلين هذا؟ ملاقة. تصدق؟ اي والله. اي والله cow يامي chicken. اي والله عثمان. والله خفوف خسي. ولك ولك ولك، الله اكبر. الحين شو نسوي؟ ما ادري، روح. اخ حبيك وحش كبره. وين هني؟ فينا نوم. اي اشوف اللي بيطلع لنا هني. Invade عثمان. لا ارجع. واحد سوى لنا invade. وين؟ سوى لنا invade وهذا قدامنا. ايه لاحظت؟ هذا واحد سوى لنا invade. كفو. لا تخلي انا بقرب له. ايوه ايه طقه باقي طقه بيعبي طاقة الحيوان. راح شلون قاعد يحوشني شيء. دير بالك. ايش قاعد يسوي هذا؟ ينحاش. هذا قاعد سابط، مو حاط lock on بالغلط. ايه باقي له طقه على النغل. بط وجهه. انحاش. ايوه صدتها. بينحاش بيعبي طاقته يخلص. كفو كفو الحيوان. اي والله داش علينا الكلب. حطينا وجهه. ولا هذا شنو عثمان؟ لا تقولي بنروح له. اي خل نبط وجهه هذا. تعال. المكان خايس، لو يطلع منه شوي يفكنا. شلون صعد هني هذا؟ تراني علق في علق. صار له glitch هذا. ليه؟ والله هذا سلاحه غير، هذا يغير سلاح الحيوان. شنو؟ طينا وجهه. خسي والله الحيوان، شفته شلون دش علينا؟ بط والله. بس احلى شيء شنو؟ انت لما تطقه بالليزر وانا ايله heavy. خل فينا. ما يقدرون على عصمنلي حبيبي. ايش شقيناهم. ولا وناسه تصدق؟ والله وناسه. شو هذا؟ ها قاعد تاخذ potion بالصج انت ولا شنو؟ potion؟ ايه قاعد اخذ potion بالصج. حليب الياسمين. يلا في خير احد يدش علينا الحين. شو قويها بس ليش ما اعطانا rune؟ rune اعطانا حوالي 3500. لا rune arc. rune arc ما اعطانا rune arc يوم ذبحنا، اعطانا remedy. حيوان لانه والله اعطانا remedy. غريبة الشيرة ما فيها seed. انا شنو جاي من قبل هني؟ انا جاي من قبل. انت داشي من قبل. اي جاي. خل نسلم على الحصان اللي هني الكلب. الحين بيطلع اثنين فرسان ضد اثنين فرسان. هني الحصن؟ كنا والله ما ادري. هذا اللي هني فوق اعتقد يعطيك حركة ان ذبحته. اي واحد. لما تشوف لونه ابيض تعال هني عيدان. هذا اخ ما اقدر اصعد له، مشكلة. لازم بعدين تجيله بالحصان ذبحه. صدق ما اقدر انادي حصان لما اكون اي لما تكون مع احد ما يصير. قصدك في مكان هني تنقز تروح تجيبه؟ انطق هذيله. واحد تسوي سعر هذا، خلينا نذبح اول واحد. الكلب ما يأذينا. هذا ما يتبطل صح؟ ايه بطل. ما يتبطل؟ لا هذا لا. لا ذبح يدش علينا من بعيد. هذا ما يتبطل الباب شلون؟ لا تقول لازم نذبح الحصن يعني اللي تحت الاثنين ولا شنو؟ ما في احد هني، وين نذبح؟ الحصن الاثنين اللي تحت. انت مو ذابحهم صح؟ الحصن الاثنين اللي تحت، لا مو ذابحهم تصدق؟ اتوقع اي لازم نذبحهم. انا عبالي هني الحصن. لا الحصن تحت. بعد الحصن اقوياء الكلاب. هذا ما تقدر تركب حصن وياهم. الخطة لازم نسحب واحد واحد. لو تلاحظ لما الشيرة تطلع هذا الاصفر بالجو يصير في buff. إيه. صدق؟ ايه يصير لك buff، بس ال buff هذا شنو ما ادري. اي والله. إيه قاعد تشوف انت شيء يشب عليك؟ اي لما يصير الشيرة شي تنزل هذا ان الخريف ما ادري الربيع يصير كذي. صدق صح كلامك. والله شوف ما نقدر نعدي. ما نقدر، اي والله. لان مكان ال PvP يمكن. وهني معناته في boss، بس وينه؟ في boss؟ غريبة. اي لان شوف قافلينه. راح يفتحونه، لين ما راح يفتحونه الا اذا في boss، عرفت؟ لا بنطلع برا اصلا. صدق؟ ايه المفروض ما يصير في شيء اذا برا يعني. شوف احنا بس الحين محكورين بهالمكان، هالمكان الظاهر فيه boss انت مذابحه ولا شيء مو شايفينه. يمكن، او لانه PvP ما ادري والله. اي اذا ناديت صاحبك يقولك تلعبون لين تشيلون ال boss مال المكان اللي انتم فيه. عرفت؟ صدق؟ اي. هذا لقد نزل. بس هذا مو boss عادي مبين. هذا وحش عادي، لا مو boss. هذا عادي. ها؟ اي. Giant Crusher يخس. هذا كنا انا الوحش مو ذابحه بلعبتي. صدق؟ خذيت اللي بالصندوق؟ اي ما ادري والله، لازم ادش بلعبتي انا، عرفت؟ ما اقدر الحين اخذ شيء. صدق كني مو طالع لي هذا. غريبة تصدق. تصدق؟ لا يبا انا مخرف، الدخلة من هني عيدان. فوق. ايه. okay. توني اتذكر. عيل هذا خايف من الباب على الفاضي؟ اي الباب هذاك مسكر already، يعني مسكر. توني استوعب انا بعد. ذاك ال invader خاف ما قام يرد. اعتقد ميدان انه حق كل دخله او كل مجموعة كل ما تدش مع واحد راح يدش عليك invader، عرفت؟ طيب؟ اي يعني invader واحد بس. غريبة. يعني كل ما راح نلعب احنا multiplayer لازم يدش علينا invader. اشوف انا لما اسوي حق احد invade يكونون اثنين. اي لانه دائما لازم يكون مع واحد، ما يصير تسوي invade على واحد بروحه. عشان كذا انا كنت الا اذا هو استدعاك. يعني تحط علامة حمراء تحت ويستدعيك. يعني انزل لي. انزل لي بالضبط. لا هذا كنا الباب الحصانين، وفوق في حصانين. invade. لا يوالك واحد ثاني monkey. القرد. قردون. وين؟ قردون الحيوان. ما ادري والله. خله هني قاعدين بالساحة. هناك شابين شغلات حمر. ها؟ كان عندك؟ اوف والله كان بيبطقني. اوف حيوان monkey. طقه طقه طقه. شلون يحوش يشري الحيوان؟ هذا open art الظاهر. شغب FP، دير بالك. ها اي يا فوق لف monkeys monkey القرد خاسي مطينا وجه القرد. والله. ايش ذي وناسه؟ ايه من صدقك؟ بس حسافه لو يعطيك rune arc، ليش يعطيك remedy؟ إيه. حرام. يلا خلينا نكمل الطريق على ما يطلع لنا واحد ثاني. تعال تعال هني اعتمد. اي صح، نصعد لفوق. لا لا ما اصعد لفوق صح. وينك انت؟ امشي امشي امشي، ندور على جنب على جنب. والله شفت شوي يطق الليزر من بعيد خرعني. ما كنا ندري عنه الكلب. ايه كلهم حاطين blood loss، شفتهم؟ ايه ايه blood loss ترى قوية. حيل قوية ال blood loss. ايه في سلاح اللي يسمونه Reaper، وعندك الساموراي، هذيلا كلها فيهم blood loss. ايه كل slasher كنا في blood loss صح؟ لا الحين اللي عندي انا قاعد استخدمه ما في blood loss هذا. بس سوبر يدمجه عالي، عرفت؟ ايه هم ندور بعد زيادة سيدة. وهذاك في عمليق فوق. وين؟ يا هذا. ايه هذا اللي يكون بينهم ساحر، نشيلهم. اوه هذا بيعطيك room مع صندوق. ايه صح، انا اشوف بعض المرات واحد ويا صندوق. اطيح بهذا طق على الحيوان. هذا قطيناه من فوق الله يهديك. صدق؟ طشر. هذا شكل غريب، الاعلام المخفيه هذه اللي كنا ما ادري شنو. في علامه ذهبيه، هذا صاحبك. ها؟ اللي طلع اسمك عثمان؟ ايوه تدري؟ توني اتذكر من زمان. أنا في داري. احسن من اسم طيوزي. هذاك بس حق Monster Hunter الاسم. تو هذا قاعد ياكل صاحبه. ولا قاعد ياكل نفسه. هذا ايش قاعد يسوي هذا؟ مو شرط ننطرها. اوب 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 خس، شنو هذا؟ الله الله الله، شنو هذا؟ والله طشر طاقتي. هذا شيء جديد. صار طيارة هذا. قاعد تشوفه؟ الذين ايش قاعد يسوي؟ نازل من تحت شوية. لا لازم من تحت عشان نعبر، صدق؟ يقول monkey. ها؟ monkey. والذين ال monkey. والله حسافه حالات ال rune arc يعطينا remedy. شو اسوي remedy؟ والله rune arc شيء مهم جدا، صدق. ايه حيل. طيحين له اسهم هذيلا. اوف والله جاتني طلقة سهم. طاقته كبيرة. ايوه شافوا سدحته. اوف ولا طشرت انت. طيب ال heavy قوية بس غريبة، هذا طلع لما اكثر من الاثنين الثانيين. ايه اكثر بوايد. تيوك ليش؟ لان ريوله مو قاعد شب احمر. ايه صح صح. لا ماكل الشب احمر يدمج منها وايد. اوف هذا واحد هني قاعد. هذا واحد جبار بعد، مو اي واحد. درعه. اوف الوسط لا يموت الوسط. والله طاقتي لا طشرت انا. انحش انحش انحش. كفو. طيب طشر خاسي خاسي طلع لي كل شيء منه. وش قاعد تسوي؟ اختفيت؟ ايه وليه؟ الحين اجيك الحين اجيك انطرني. خلاص اوقف عند الكريس. هني ما اقدر احط علامة ليش؟ ما يصير غريبة. لا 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 ادش داخل لازم. ما خليني انا اصوبك، خل احط انا هذا ولا انا احط. يلا تعال. لحظة يصير تتحط عندي انا ما ادري اذا يصير العين ولا لا. خلينا نشوف. تعال انت عندي فوق. اي صوب؟ فوق فوق اول ما ادش تعال داخل. انا داخل اي. لا لا داخل هني فوق فوق لازم تصعد. داخل زيادة في الطريق؟ Okay. إيه. ايه شوف هني يصير تحط. كان فاضي ما في احد، شو السالفه؟ Time for fleeing. خاسي. شوف تبين علامتي عندك؟ ايه. حط علامة انت. لا موجود. لا انت حط علامة، خلينا نجرب. انا احط؟ ايه جرب شوف. Inventory. عليك السلام. عليكم السلام، هلا Grandpa. Thank you for the raid. حياك حياك. طلع؟ بس راحت مالتك. حطيت واحدة صح؟ ايه. لا ما تبين عندي صدق. غريبة ليش؟ يمكن ليش انا طايف المكان. طايف المكان؟ ايه الظاهر ايه. انا ادش معك، هاي اتمشى شوية واطلع. يلا. ولك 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 ولك. لازم نشيل علامتك اعتقد. ارجع حق علامتك شيلها. شلتها. شلتها؟ شوف تبين الحين علامتي عندك؟ خليك واقف. شلت علامتي انا ورديت حطيت. جرب اضغط على جريس وشيلها ورد حط. اوه لحظة لحظة. قصة. صح؟ My utmost thanks for bringing me to the base of the Erdtree. Here, I can govern my own movement, and thus, the accord is fulfilled. I shall depart to ascertain the purpose I was given. Farewell. I shall leave Torrent and the power to turn runes into strength here with you. I wish you luck in realizing your ambition. You have fought long and hard. I have no doubt you will become Elden Lord. May you take the throne. اوف من لأنها راحت مني. زعلت ليش؟ الساعة 8 ما في شيء. ما في؟ جرب. عاد شوف اضغط هذه multiplayer. موجودة ليه هنا؟ ايه لحظة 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 لحظة. اضغط على ال multiplayer هذه. لحظة لحظة لحظة. هذه. كاكا هذا انت؟ لازم remedy عثمان. لا الحين you are being summoned. لازم استخدم ال remedy عشان تطلع. Okay. لك مرة واحدة ها؟ ايش في اللعبة وقفت عندي شاشة؟ عادي عادي الحين ترجع. صار هدوء حتى ما في. علقت؟ الظاهر. You are being summoned وتعلق اللعبة. دقيقة دقيقة خلنا ندش. اوه هذا هني ما يبين كم. شنو هو؟ The seamster at your service, master. Ready to make adjustments to your garments. Master, did you see it? ايه القرد انا دزيته خليته يروح. I don't really have the words for this, but I was so dazzled. I felt something stir in my breast. The Erd Tree is waiting for you, Master. I know it, I do. I feel it in my bones. Oh, going so soon? Please do be safe on your journeys. احط الشعار مرة ثانية، اسوي لك سمون. ما عليك. ولازم تستخدم بعد ال remedy مرة ثانية. والله حطيت؟ اي. عثمان لي. Welcome welcome يا صديقي. هلا هيكي مارو. يلا نبي invader يدش علينا. الحين يدشون. وين مكان fight حلو؟ لازم نفضي لنا مكان عشان اذا حد دش، عرفت؟ وين حاشون يملغونها. ايه من صدقك؟ والله في نص من حاشون يقعدون بين ال enemy خلاص. وعارف واحد ذيك المرة نص ساعة قاعد بين الزرع. عليكم السلام، هلا والله. هلا والله صديقي. Welcome welcome. هيكيمارو welcome. Cover ahead. Invader invader. Invader؟ ايه. وين ال bloody؟ عاد يصاب. كاو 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 bloody bloody ياني. اي والله. اطق اطق اول شيء، انطر. تعال bloody. سلام عليه سلام عليه. Hey! انها القلعة. في حقرة حقرة على طول. كفو عيدان، لعنت خير انت. ها؟ انخش وراه ذاك، صوتك حيل نازل. صوتك حيل نازل ما اسمع شيء. الحين حسبت الصوت واطي من عندي بس انا ايه. الحين الصوت تمام ان شاء الله. فوق طشرناه على طول دش عندنا. بس هذا على الاقل زين، على الاقل يا غير enemy وبطيخ وسوالف. ايه ما ملخ علينا. تعال هني يمكن في item شيء تحت. ايه الحين بطل. لحظة بس دقيقة خلنا تشيل هذيله. هذا قاعد يرقص. ايه تعال هني ورا، دير بالك كل ما تدخل غرفة على اليسار. طشرته؟ ايه. هذا الكلب قوات damage ه عالي هذا بشكل خيالي. Slasher هذا. حوس حصلت شيء؟ إيه ما في شيء. عند الميت هذا ماكو شيء؟ اي بلا خذيت. اي بس. يلا نبي invader invader. مكاننا حلو فوق، خلينا ننطر فوق. يلا امشي فوق من هني. ايون ترى وانت تتمشى يدشون عليك. ايه. هني اكو واحد حيل مليق. مو ما ابي اكمل وايد كذي ونذبح، عرفت؟ لا ال boss بخليه عليك وامشي. وعلى كل المكان هذا وايد كبير، عرفت؟ وراح تضيع في اماكن سرية وايد. ايه والله حلو المكان تصدق. اول شيء بس خلينا نشب هذيله. ننزل؟ ايه بس اول شيء خلينا نشب لك ال bonfires على الاقل عشان تقدر تتنقل. يقول تبيني ادخل عليكم invader؟ لا يا معود، انت game شنو تدش invader يا معود؟ طشرنا وتمشي. ندق على واحد ثالث هنا. نادي ثالث ها؟ ترى شو قويك؟ ترى شفنا كذي، ترى احنا عندنا tactics. عندنا tactics نسوي روحنا خايفين بعدين. اخ انا بس قاعد امشي، ما قاعد استمتع بالمرحلة، ما قاعد اشوف احد. تعال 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 هني عاد مكان خايس، دير بالك. ها هذا؟ انت اول ما تدخل طشر هذا اللي على اليسار الوسخ. انا خل اطشر هذا الكلب. شفت هذا عنده طقه نار تشيلنا، يمكن طقه واحدة. اوف صعدت فوق هناك مساعد؟ لا تعال في دري بس ما صعد. اي صعد في item. كان في دري هني صح؟ ايه بالغرفة. لان هني في مكان سري، عرفت؟ يعني مو شرط تدشه باللعبة. مو شرط تدشه باللعبة. اللي هو البالوعة، ما ادري اللي هو يعني ال basement. ايه ايه مكان سري يعتبر. Skeleton Cross بس المكان بس. لا بس بدركم شوي. لحظة انا خليني اشوف كم level ي؟ 95 عثمان. في صندوق هني صدق انا مو بطلة. صدق؟ مخشوش كل ذينا. انا برجع له بعد شوي، توني اشوفه صدق. ما ولا شيء فيه، perfume bottle. نزلت؟ لا نزلت. والله زين level ك 95 ممتاز. ايه وين النزله هذه مالت البالوعه على قولتك؟ اي مع شوي للحين في درب يبي لها. الغرفة هذه ما فيها شيء؟ تأكدت منها؟ ما هني ورا. والله هني في. انت رايح له بدرة. شلون easy بالنسبة لك انت شاق شق. ايه تعال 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 ورا شوية. كنا في مكان طفناه طوفنا في item. يلا هني ورا هني. هذا قاعد يعزف كمان تشوفه ما ادري فلوت. ليش حرام؟ خلنا نسمع العزف. بس عزف وايد عاد. مسكين والله. والله صدق عثمان وايد اللعبة تصير سهلة لما يدشون اثنين. صدقك؟ وايد وايد عثمان، انا الحين تدري شو اللي قاعد احس فيه؟ وناسه لما يدش invader، بس قاعد احس بملل، احس انه وايد ما في احد، ما في شيء. انت قاعد تطشرهم وانا بس امشي. لا مو لا لهالدرجة. والله عثمان، تعال تعال هني، في ناغ هني، شو السالفة؟ في item كنا. وين رحت؟ اول ما تطلع يمين. هذه عثمان الحركة والله نار، وايد نار. تقدر تركبها ترى على اي سلاح ثاني يمكن. هذه unique، شو اسمه؟ unique مالت السلاح هذا؟ ايه. لا اقصد سلاحك سمبر ولا شنو انت؟ هذا لا، فيها unique skill نفسها. اي تطلع لك عادي تركبها بسلاح ثاني. الا اذا كان سمبر شيء ثاني. اتوقع حولته سمبر. يلا نبي احد يدش invade. ما يصير النادي احد؟ بعيد؟ ايه؟ يمكن يصير. صدق؟ حط علامة invader على الارض الحين. شلون؟ ايه لحظة خلينا نجرب لحظة. ها ايه invade ولس الصبع احمر. ايه ما يصير. صدق؟ يقولون تقزرها يصيرون ثلاثة ويتنادون واحد. ها؟ ايه زين شلون انا ادش وياك؟ اوه طلع واحد. تعال. اوه هذا الحيوان. اوف. والله هذا أول مرة أشوفه مو boss. Lord's Ruin؟ شنو هذا؟ انت تعال هني يمين. هذا شلون اصعد فوق؟ اي يمين؟ اي نزل تحت. تعال شغل هذه بس خلنا اوصلك على الاقل البالوعه عشان تشوف مكان البالوعه. انزين يلا شغلته؟ اي تعال هني تحت. الحين بيملقونها علينا. ها لف هني يسار. اي دير بالك damage الحيوان عالي. دير بالك من هذا قاعد يطق اسهم. هذا اول مرة اشوف ابو اسهم. ال bow ماله ايش كبره اخو الذين. لا ايش صار؟ وين سلاحي؟ قاعد يعطيك قدام. يعطيك الوان. انا حتى عفوا. نلم الاغراض لهني. انا اوريك المكان. تنزل هني معاي. ايه. اخبط راس هذا. شوف هني. ايه نعم. عادي انك ما كانك راح تشوف المكان، عرفت؟ ايه صح. هذا شوفه الحين تقدر تفتحه ولا لا؟ هذا الباب، هذا. ايه. ايه، هذا مكان ثاني، هذا البالوعه يقول لك مكان صعب وخايس ويضيع بعد. ايه، هذا وهذا هني شنو؟ إيه. باب مسكر. مسكر، بس هذا ترى مكان ثاني كلش يعني. هذا اصعب من المنطقة اللي فوق. اوف. ايه، بس انا جبتك ليه عنده عشان تدل مكانه. ايه. عشان لا يروح عليك. مسكر المكان. ايه، شوف المكان ثاني هذا. ايه. انا طاقاتي كل شيء تطشر، يعني افتر معاك لين نموت وخلاص، عرفت؟ يلا. انت حفظت المكان صح؟ تقريبا ايه، حافظه سهل. يعني عند مكان ال save، زين؟ ايه. عند مكان ال save تلف تنزل تحت، يطلعون ذيل الوحوش قدامك، تركض سيده وتنط يسار. ايه. تلقاه تحتك. وتو احنا لقينا تحت شو اسمه؟ جريس صح ولا يتراوالي؟ اي، لقينا جريس تقريبا يمه. زين. زيد، انزل انزل انزل، صبنا انزل. فض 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 المكان بسرعة. ورانا ورانا. ولين. يلا، ما عندي سعر. ساندويتش ساندويتش ساندويتش. ارجع ارجع ارجع، بيودينا عند وحوش، هذا قاعد يأذينا. ايه. بس. مات. مات. علق، الله يهديك. ايه، بعيدة. ايوه. ايه، بعيدة، شاق وشق فوق راح يطبون هذيلا. شنو بعد؟ اي والله الحيوانات. تعال هني الايد. شوف اعطوني سمبر بالاربعة، تعال هني. هني الايد. شنو الايد؟ هذا العودة. ايه. قول لك. طقها طقها، خلنا نطشرها بسرعة. بطل جبد ايه. لميت ال item؟ اي. زين. والله بعيدة مو هين. ضبطك ضبطك يبا. تعال هني سيدة في ايتمات طايحة. هذا شنو نايم لهني؟ اوه شنو هذا؟ قاعد ما يتحرك. في ايتمات لمهم. تعال هني عيدان، وين صعدت؟ ايه لحظة ثانية واحدة. وينك قاعد ادورك؟ Okay انت هني. إيه. تعال هني نصعد على التنين. كذاب. بس يا التنين ايش كبره؟ اي بس لا تقول نفسكم فوق هناك اخر شيء ها؟ اي هني في جريس. هو رونارك طلع لك. ايه هاتي. انا بس انطر جريس، احس انه بعيد المكان. بروح له اول شيء عشان احفظها لان مريتها بسرعة. هذا جريس. تدري ايش كثر ساعات هني ناس؟ اكثر مكان احب اساعد فيه الناس. صدق؟ بسرعة خليك تلفل، شوف كم جمعت انت. اي والله تصدق؟ ايه ما اقدر اقعد بالجريس تصدق؟ ايه لانه موجود معك. ايه صح صح. اخ عاد ما عندي لاعب فيه ولا عندي ولا شيء. اوه عندي. هاي خلنا نبطل هذا بدام صار عندي. عندك FP؟ ايه انا كان ناقصني FP، خلنا نبط ويا هذا بدام عندي FP. اوف حط عليك هذا. ايوه كفو بطل عينه. تطشر غير بطيناه بهط. تطشر. اذا بدل البوس هني قدام فوق الاشياء. وين؟ شفت هني قدام تصعد الاشياء هني البوس. بوس الرئيسي. ايه لا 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 خل ارجع خل ارجع. لا لا مو رئيسي رئيسي لا. Boss. Boss تحت الرئيسي. يلا خلينا ننطر invader هني، خلينا نوقف هني. خندش نذبح بعد. ما نبي نجدم زيادة. في هني واحد. وين؟ انا الاسبق ناخذ level شيء. خلنا ننزل هني. شو سمعت صوت ليزر؟ ما ادري قاعد احذف. والله هذاك قاعد يرمينا بس من الحيوان. هني في كلب. هني في item فوق. وين؟ خذيته. هني؟ اخذته؟ اخذته. زين دشيت داخل؟ داخل وين؟ وين رحت انت؟ فوق ما دشيت داخل لا. ايه تعال دش داخل. هذا ال round table. دراك. اوف، حافظ المكان. اوب اوب اوب. زين، اول شيء لا تطيح من فوق، بس تعال هني، لا تطيح من فوق، اخذ ال item وارجع فوق. لا تنط، اخذ ال item وارجع فوق. زين. الحين روح افتر داخلها. اوف، شلون كذي؟ هذه round table، طلع round table طول الوقت هني. إي، ما يصير. اوف، قوية السالفة والله. الباب ال two finger مسكر. عليه. اوف، اوه، two finger قاعد بال throne. حيوان، شفته؟ okay. شوف هني ال bosses، كا 1 2 3 4 8. كذاب، هذا bosses؟ لا، هذول كراسيهم الظاهر. حد شي بالكراسي. اوف، صدمة والله. اوف، في الغرفة الثانية. ولا طلعت round table. هذا نفس مكانه هذاك. مكان البطة. ايه. Time for head. Okay. وهذاك تحت ما انزل عثمان؟ وين؟ اللي قلت لي لا تنزل؟ ينزلك برا بس. انزين، هناك الباب مبطل. هني ذاك الباب. ايه انزل. لا افتر هني تحت بعد. بس اللبس. صار درع رادان، ها ترى قوي. ايه. دام انت ذبحته. ايه الله، هذه رسمه. Invaded. اوف. تعال تعال تعال، خلينا نباري برا. خلينا هني برجر ما شنو اسمه. تعال تعال. عاد ما عندي لا طاقة لا هذا. عط طاقتك ها؟ وينه؟ شقنا بشقنا، ما في لا طاقات ولا شيء. ايه بس وينه؟ فوقنا يمكن الحين ينزل. اي فوقنا قاعد اسمع صوته. اذا نط شق عثمان. خش عليه جامد. عليه جامد. هو فوق قاعد يكسر. هلو خلود. كاهو. انه الفخ. انا تطشر عثمان. حتى واجاسك. ايه على طول. ما يصير شيء تسوي عيدان. اسوي له كذي الحركة. ايه اخ انا ارتاح شوي. اخ غاصب الاكل. اي والله تعال. كان في شيء داخل اللوحة ما دستها. نيف تريت؟ اللوح شو تسوي فيهم؟ ها؟ اللوح منهم فايدة؟ ايه شفت اللوحة؟ ايه شوف الصورة وين؟ لازم تروح بمكان كذي شكله. لازم تروح بالمكان هذا، مكان اللي رسم الرسمة فيه. okay شو يصير؟ ما ادري، في item، في شيء. هذا لغز يعني، لازم تختار نفس المكان. الباب هذا دخلته؟ لا. ولا شنو هذا؟ ذبحت منو انت؟ محوش شيب. مساكين قاعد يتعشون. خربنا العشاء عليهم. خربنا العشاء عليهم. بس في اعتقد غرفة أخيرة. على اليسار. اي تبطل؟ يقول لي be wary of strong foe. شنو ولا اللي الله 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 شرتني. لا اوف اخيس شيء باللعبة هذه ويا. اخ بس ما عندي ولا طاقة. You will die. هذه راح تذبحك شكلها عثمان. ايه بس وداعا يا عيدان. انه الوداع. بس لا تموت تكفى عشان ليفلاتك. قشرناها. صدق وناسه لما تذبح invaders. ايه شعور جميل. ها؟ ايه Stormhawk Axe خس. Okay هذا هو المكان. توني اجيب هذا فوق الحين. هذا اشتغل، ما كان شغال. اوكي. زين انت لما سويت ال duplicate لازم تروح اشياء جديدة صح؟ والله شمت. ها عثمان؟ ها؟ اذا تبي تسوي duplicate لازم تروح اشياء جديدة صح؟ ما ادري والله، انا حست عليه كل مرة ادش ارواح جديدة اسوي duplicate. بس في بعضهم ما قدرت تسوي فيهم duplicate، ما نعرف شو السبب. نفسك هذا ما ادري شو السالفة. لا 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 لا. طفى ال joystick خرا، بغيت اموت. ويه خايسة. كملت بال keyboard اشوى. عاد بروحي ميت زي ما راحوا ال runes. ملهاش داعي. نطة كلها ما لها داعي. اوف، بطت كبدي. ايوه انا بهني. اهم شيء لفلت. ها؟ ايه بس زين، هذا اهم شيء. You, the one who holds both half crescents. Take the path to the grand lift ahead. For you are the one who will be Lord. Bear witness, one and all. The Lord is returned. The Elden Lord is come again. هذا عثمان انت طيحته؟ ايوه اللي بالماي؟ لا. هذا في هذا بالماي وما في شيء بريوله. Okay. شلون تنزله هذا؟ ما في ولا شيء ولا شيء؟ ما في ما تقدر تطقه، ما تقدر تنزله. ذبحت اللي حوالينا على ابونا يمكن لغز. اقري له شيء ينزل من تحته شيء. تعبر. هذا المشكلة ما تقدر تنط عليه من فوق. ما في هوا هذه اللي تطير. إنه لغز. لأن بسوي duplicate، ما أقدر أسوي duplicate بولا مكان. يمكن في شيء لازم ناخذه احنا ما ندري. والله يمكن. ايوه صعدت. هذول موجودين فوق. صدق عثمان؟ شلون كذي؟ صعدت فوقه. ما عندي طاقة قاعد اشوف. طيحته. لا ما خذيت فلوس. مو انتبه انا ما عندي طاقات ولا شيء. اخ طيحته الكلب. اوف قاعد اقول في لغز. ايوه duplicate. صار لك duplicate؟ ايش معنى الباقي ما يصير؟ Duplicate. يمكن السالفة بالدور. شنو السالفة؟ يمكن السالفة بالدور. الحين سويت duplicate حق شيء وقال لي خلاص ماكو بعد duplicate. يعني مو بكيفي انقي الاشياء اللي ابيها واروح، لازم اشياء معينة بالدور. يمكن شلون بالدور وانت مسوي وهذه مو مطيحها؟ في شيء غلط، عرفت؟ ايه. ايش رايك وانا اسوي استنتاج؟ Okay. ضبطك صح؟ كثر من هالاستنتاجات. ضبطك. قصدك كثر لبن؟ والله عثمان الواحد يغير من البيبسي وهذا، فقمت اشتري لبن روب حليب كاكاو. والله يبي له كولا. احلى كولا الكولا كولا zero. شوف ما يصير، شوف لا شوف ما يصير، في شيء غلط. في شيء غلط. شو اللي عملته في غلط؟ item. ما له شغل لان ثم سعيت له وما له شغل. يمكن لازم تكون ذابح boss معين عشان يفتح لك. انا ترى رادان و لحظة الحين يمكن حليتها، يمكن حليت اللغز. لحظة عثمان، قاعد اقول لك انا بطل الاستنتاجات. الحين استنتج لك واقول لك اذا صح ولا لا. شوف الحين يشتغل؟ لا ما اشتغل، في شيء ناقص. غريبة. يمكن بالليل، يمكن في بعد. في شيء غلط. ما ادري شنو. Don't. زين عثمان هذا شنو؟ اي هني تركب magic، تركب تغير ضربة سلاحك، عرفت؟ okay انا الحين نقيت مثلا هذه، بس هذيلا شنو؟ لحظة شوف هذيلا مثلا، شوف وقف انت علي واحد، وقف standard. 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 واقف على magic. لا standard. هالكثر متاخر عندي. ايه. شوف standard انت عندك يعني حط 164 زائد 58 كم يطلع؟ 200 وشيء. شنو 200 وشيء؟ 8 مع الأربعة كم؟ 12. 12. إيه خلاص حط يعني يكون 70، يعني 244 تقريبا. ايه. لا هي 244، 200 وهذا 32. إيه. زين انزل تحت. تحتها. 61. شوف شنو أكثر شيء مجموعة حطه. أكثر مجموع، بس ما يتغير الشكل مال هذا؟ شنو؟ السوبر هذا هذا ال skill ما يتغير شكله؟ يتغير ال skill، لا ال skill يظل نفسه، هذا كلهم سكلات هذيله. ايه بس ال skill نفسه، بس هذا اللي يتغير ال damage. ايه هذا يتغير ال damage. انت تشوف شنو على damage عندك. زين واذا كان مثلا هذا زاد نقص هذا، بس زاد 119 زائد 7 زاد بال magic، يعني يعتبر وايد ولا يعتبر؟ على حسب، يمكن اذا وحش ما يتاثر بال magic وايد يصير defense عليه اقوى. عرفت؟ بس انت دائما احسبها على المجموع، عرفت؟ بس لا ال magic ما ينفع، خليك على اللي فوق. heavy. خليك heavy اكثر شيء زادك؟ لا مو heavy، heavy لا اقل شوي. ال standard. اكثر شيء standard؟ اتوقع ال standard اكثر شيء. خليك standard عيل. okay. quality شلون عندك؟ ها؟ ال quality؟ ايه شلون عندك؟ شوفه ها هذا. لا عندك مو ذاك الزود. انت مو زايد ال dexterity كلش. ايه يبيني ازيد ال dex الحين. لا هو شوف على العموم انت فهمت شنو الطريقة صح؟ ايه. ايه بس. Me understand. No. I need to do better than this. This will never kill. I can do better than this. It needs to slay a bloody god. Oh, it's you. Don't pay me any mind, it's not important. Just lay out your arms. لا، وين حكرت نفسي انا؟ ولين Back already, no matter. Greetings. Are you here for? I can hear it from across the wing, past the round table. هذا كان عندي اللعبة. حلو. والله يدمج هذا. Now go Fladu. لحظة، الحين ما اقدر اخذ سيفين من السيوف ردان ولا بس عندي واحد؟ اذا سويت ال duplicate تاخذ منهم الاثنين. ما اقدر، مكتوب صفر تحت عندي. شلون صفر؟ يعني شاريته من قبل؟ لا، شريت واحد بس. اي okay. إيه؟ صار صفر بس. ليش تبي سيفين؟ ما ادري، انا اشوف في ناس عندهم سيفين. لا، سيف والهذا اشتري واحد واحد. واحد والثاني شو يسمونه؟ اي؟ ال great bow. هذيل عندهم يمكن plus. ايه صح. والله خيسي لبس لبسه كامل عثمان. اي قوي لبسه. ايه. انا الحين قاعد استخدمه انا. كامل ها؟ اي. بس. انا مو توني طايف هني. لا. لا لا. ولا نط فوقي هذا. Well, I took you no matter. Lay out your arm. قاعد عملاقة. ها ما مات؟ على بالي مات. نيتارو. You. What is it? There are four more demigods yet to be located. Nicola of the Halig Tree, the Unalloyed, his twin, Melania, the undefeated swordswoman, Luna Princess Rani, daughter to Renala, and the one only known as the Lord of Blood. Rani is said to have cast aside her great rune, so here at the Hold, we seek the whereabouts of the remaining three shard bearers. If you should learn anything of these matters, I'll trade your findings for a hidden treasure or a long lost right known only to me. We both desire to stand before the Elden Ring and become Elden Lord. As such, I hope we are compelled to work together. Find the Albinoric woman. She hides in a cave to the west of the Laskia ruins, which she knows. Yeah, sick down. felt the curse. I can smell it on you. Pox, yet tender. Apparently my seed bed is ripe and waiting. 'Twas a brief respite, I must say. Go and unshackle my corporeal flesh, trapped in the sewer jail below the capital. اوه اعطاني مفتاح. ايه بالبالوعه تروح هناك تلقاه. Corpse, then the pox will truly be your own. Go and unshackle my corporeal flesh, trapped in the sewer jail below the capital. I can kill you and defile your corpse. ولا اقدر اذبحك. ليش يحاول يطقك لما تروح لتحت؟ انا لا، لقيته كفخ راسه. Back already. No matter. Back already. No matter. No matter. اوف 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 اوف. عثمان عثمان، شنو؟ ايش صار؟ ايش صار؟ قلب علي. صدق؟ طقيته؟ لا ما دسه، بس جيت هني كان يتحرك. نفسي يعني. بس جيت هني على طول، ولا اشوفه قاعد معصب. اوف. والله والله ايش السالفه؟ ايش السالفه؟ ايش يلاق؟ اقدر اكلمه تصدق؟ Put it away. I won't forget. Again. My appetite. والله. My sin. So please. Enough. Put it away. I won't forget. Again, my... So please. مو وقته بعد. عثمان وقف، ما قام يطقني. لحظة لحظة، تقعد تسولف معي انا مت. شوفه وقف. ليش وقف؟ طقيته طقه طقتين ولا يكتب لي توك. كان اكلمه. ووقف. غريبة. لا بتانا حرام. وقف ورد مكانه. غريبة تصدق عثمان، طقيته طقة طقتين ثلاث كان يكلمه ويموت. انت وين؟ اي مكان ال sewer هذا اللي انت فيه؟ ها؟ وين المكان اللي انت فيه؟ مكان ثلج. هذا بالثلج؟ ايه ما حرام مت والله. القط الكلب قوي شقني. ايه بدق على عيدان بس اصبر علي. اخ وين وين وين؟ ولك حار صار صيف. صدق انت؟ والله شنو الغرفة عندي قام تصير حارة انا. مو مشغل تكييف؟ بلى. مقصر الظاهر، خليته 23 او شيء صح؟ إيه، كنا يبي له يزيد والله. ايه يعني نقصه يعني. ايه كنا يبي له نقصه. كان هذا بتشبني ما ادري وين اروح. ها صار سايق احوس فيه. برجع عند البداية. You finally come. Blaidd told me everything. You've defeated General Radahn, unlocking the stars. The general was blighted by scarlet rot and driven to madness. But not long ago, he was hailed as the mightiest demigod of them all. There is no parallel to your achievement, nor to Lady Rani's acute judgment of character. Thanks to you, Lady Rani's fate once again stirs, and the path to Nokron has opened. Descend underground, where the fallen star struck Limgrave, and make it yours. The precious treasure of Nokron. Oh, Blaidd wanted me to tell you not to bother waiting for him and head straight to Nokron. Blaidd has been given an important task, apparently a matter of great urgency. You need not await Blaidd. Descend underground alone, where the fallen star struck Limgrave, and make it yours. The precious treasure of Nokron, so that Lady Rani may tread the dark path of the Empyrean. Hello. حبيبي والله يوتيلتي والله. صار لي فترة قاطع بس رديت والله بشكل كبير، ف حصل لي طول الوقت ان شاء الله. وحياك، welcome back، welcome back. حبيبي والله تسلم. بعد كبدي والله. تسلم يا صديقي تسلم. انا قاعد اقول هذا بفهم شنو سالفته. You can use Project Scott to find. يا خشي. اوكي. نايس والله، طلع هذا شيء مهم الصراحة. والله القط يا الشاب عندي. ياكل قط؟ مع امه شنو قوي. جزرة جزرة القط. عفوا لا طشر. المليق. حاضر. انت عثمان رحت مكان اللي طاح فيه النجم بعد ما ذبحت رادان؟ ما ادري اي مكان هذا. هذا وين مكان في نجم؟ هذا طفى ولا ايش قصته؟ ها؟ ايه الحين قول لي. ايه قاعد اقول لك بعد ما تذبح رادان مو يطلع cutscene. النجوم تطيح من السماء وما شنو؟ ايه في نجمه تطيح وتطق بالارض بمكان. ما رحت لها؟ لا. كاهي. طلعت؟ كاهي شوفها. هذا المتكسرة؟ ها؟ هذا منطقة نكرون عثمان. مكان جديد؟ ايه؟ لا والله. ايه؟ نكرون نكرون. ايش اللي يا بال map؟ Limgrave هني. المنطقة الأولى. المنطقة الأولى؟ سوي zoom. هني؟ ايوه. okay هني نكرون؟ نكرون. اوه هني عندك شيء بعد انت. ايه. والله صدق هني نكرون؟ على القصة هذا اللي عارفه نكرون هني. okay خلينا نشوف. هل عيل نروح هني؟ نحط علامة عيل. انا الحين قاعد احاول انزل بس بشوف شلون الطريقة. ايه ما شاء الله بسرعة قاعد تزيد 53 و 500 ما شاء الله وايد كفو والله. منو؟ هذا KMM ما شاء الله خالد من كثر ما قاعد يتابعني قاعد تزيد نقاطه في حسابي. ايه 50,000 من ال sub. Double صح. كفو والله. كفو والله. قاعد اقول والله سريع. شنو هذا؟ ما المفروض ما يموت. ما طحت بعيد. المشكلة اللي مات الحصان، زين انا شكو اموت وياه. ولا ايش دعوه وداني هناك؟